أرباح الإنترنت حقيقة، بس مش زي ما أنت متخيلها. مفيش فلوس أبدا هتيجي وأنت نايم. مفيش ثراء في أسبوع وفي شهرين وفي 6 شهور وكما فعلتها أنا يمكنك أنت أيضا وكل الكلام ده. مفيش حد هيعلمك السر الفظيع للثراء والسر الفظيع اللي أنا أقدر أعمل بيه 1000 و2000 دولار والكلام ده وكده وبتاع في كورس أنت هتاخده ب10 دولار ولا ب19 دولار ولا كده. الكلام ده يعني إلا من رحم ربي طبعا، يعني بيعملوا محتوى كويس في الكورسات دي. الكلام ده كله كلام مش صح. اللي بيكسب بجد هو اللي شغال بجد وبيتعب بجد. تمام. طيب الحقيقه الاولى اللي انت المفروض تعرفها، الانترنت ده مش ماكينه فلوس واي حد يخش على الانترنت يعمل اي حاجه ويعمل اي محتوى بيجي له فلوس والكلام اللي انت بتسمع عنه ده كله وهم. الانترنت ده سوق زي اي سوق، فيه شغل وفيه تعب وفيه وقت وفيه خساره قبل المكسب. اللي بيقول لك اكسب الاف الدولارات ده من غير خبره ومن غير تعب وبشغل ساعه واحده في اليوم والكلام اللي احنا بنسمعه كتير ده بيبيع لك وهم وبيبيع لك حلم، ده مش بيبيع لك شغل. تمام. الخيال بقى اللي الناس دايما صدقته انه لابتوب وقهوه وشنطه وسكرين شوت ارباح وقصص نجاح بقى بلا تفاصيل ويشتغل ساعتين في اليوم وهيحصل كذا وكل اللي انت بتسمعه ده اللي ما بيتقالش ان ورا اللي انت بتشوفه ده سنين تعلم وفشل ومحاولات وضغط وعدم استقرار في الاول ومصاريف وتعب وكلام كتير قوي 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 ما بيتقالش علشان الناس تعرف تسوق وتبيع الحلم او الوهم ده بالطريقه اللي انت تستسهلها، لان انت مستسهل وعاوز تاخد الطريق كله سهل وتكسب من غير تعب. النجاح الحقيقي ما بيتفلترش. الحقيقه التانيه، ارباح الانترنت بتيجي من 3 حاجات بس: مهاره حقيقيه عندك، وقت ومجهود. وقت يعني مش ساعه و2 في اليوم والكلام ده، لا، الشغل على الانترنت بياخد وقت فعلا، واستمراريه باستمرار، ما توقفش، تفضل طول الوقت كأن فعلا جزء من شغلك الخاص او شغلك بتستثمر فيه بالثلاث اربع 5 ساعات في اليوم، يمكن اكتر في بعض الحالات كمان، عشان تعمل شغل كويس. مش بقى من ترند ولا حظ ولا وصفه سحريه. اللي يتعلم مهاره تصميم، كتابه، تسويق، برمجه، فيديو، محتوى على الانترنت يعني كويس وصالح، تجاره على الانترنت يعني اي كوميرس او حاجه، وبيصبر وبيحاول وبيتعب وبيطور، ده اللي في الاخر فعلا بيكسب. طيب الطريق الصح بقى باختصار: اختار انت مهاره واحده من ضمن مهارات كتير، اتعلمها كويس قوي واتقنها، اشتغل ببلاش في الاول لو لازم عشان تعمل سابقه اعمال او تعمل سي في كويس، ابني سمعه كويسه في تعاملك مع الناس حتى لو من خلال الانترنت، وسع شغلك تدريجي واحده واحده. مفيش قفزات ومفيش ضربة حظ بتحصل. الموضوع موضوع استمرارية وتراكم لحد ما توصل للنجاح. الحقيقة بقى اللي لازم تتقال: الانترنت ممكن يفتح لك باب رزق كبير جدا، ممكن يضيع عليك وقت وعمر من غير ما انت تاخد بالك لو جريت ورا الوهم وكلام اكسب من غير تعب والكلام ده. اللي بيكسب بجد نادرا ما بيصرح بالكلام ده، وغالبا بيشتغل في هدوء وفي سكوت. ارباح الانترنت موجوده بس مش للكسلان، موجوده للي بيتعلم وبيغلط وبيكمل. سيبك من الحلم السريع وحلم الثراء السريع ده، واشتغل على الحقيقه البطيئه اللي بتعيش فعلا. لو الكلام ده صحح لك صوره شويه، شاركه مع غيرك، واتمنى لكم دايما التوفيق، وسلام عليكم.